السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد متابعينا بدر قناة السكين العرب. في هذا الفيديو أو في هذه الحلقة سوف نتعرف على طريقة حل مشكل ال iOS في فيسبوك Instant Game. كما ترون معي هنا إخواني متابعين القناة، عندما قمت برفع اللعبة الخاصة بي إلى review الخاص بفيسبوك Instant Game، قد تم رفض اللعبة الخاصة بي لأنها لا تكتمل في تحميل اللعبة. لهذا اليوم في هذا الفيديو سوف نتعرف على طريقة حل هذا المشكل، وكل ذلك بعد هذا الفاصل. السلام عليكم من جديد إخواني. كما ترون في عنوان الفيديو وفي مقدمة الفيديو، اليوم سوف نتطرق إلى حل مشكل ال iOS الخاصة بفيسبوك Instant Game. هناك العديد من الطرق قد قاموا الإخوة بشرحها لكم، لكن أنا تلك الطرق لم تشتغل معي، لهذا بعد البحث استعنت ببعض الطرق الخاصة بالإخوان وزدت من عندي، كما كنقولوا باللغة العربية ديالنا، شفت les méthodes ديال الدراري وزدت شي حاجة من عندي باش انها خدمت لي game مزيان بدون مشاكل. لهذا قررت ندير هذا الفيديو هذا، ندير لكم هذا الفيديو اللي هو مزروب شي شوية باش القضية توصل مزيان. المهم نتايا ما عليك الا تبع معايا هذا الفيديو étape par étape، وان شاء الله تخدم لك ال game ديالك مع ال ads مع كل شيء. Donc voilà، اول حاجة الدراري كنحلوا ال game ديالنا في اليونيتي. من بعد ما كتزيد المراحل اللي كنا شرحنا déjà في الفيديو وما غنحتاجوش نشرحوهم مرة واحدة اخرى، بحال ال assets ديال فيسبوك Instant Game builder، باش كتخرج او بحال اللي كتخرج ال WebGL ال assets، وكتزيد هنايا l'objet ديالك، l'objet ديالك كتزيدو في سميتو في ال gameplay، وموراها كتزيدو في الكانفا باش ان ال ads يبان. موراها كتمشي كتجيب ال ads ديالك وكتمشي لهاد سكريبت و FB test script. هاد السكريبت هذا الدراري اللي هو معدل عليه انا شخصيا، كنت لحتو لكم déjà في الفيديو اللي داز، فين كدير ال ads ديالك اللي هو على هاد الشكل هذا باش كيبان. كيفاش كتجيب هاد les ads هادو؟ déjà كنت درت فيديو في القناة، تمشي لل playlist ديال فيسبوك Instant Game وتلقى فيديو فيه هاد الشكل هذا، كيفاش انك تجيب ال ID ديالك ديال interstitial وديال ال reward video. Donc voilà الدراري، هادو ما غاديش نحتاجو اننا نشرحوهم. من بعد ما انك كتوجد ال ads ديالك وكتزيد السكريبت ديالك وكدير فيسبوك Instant Game Builder وكتزيد كتهيئ اللعبة ديالك باش انها تشتغل في منصة الفيسبوك Instant Game، كتجي ال asset store. غادي نخدمو في هاد ال asset store بواحد responsive WebGL template. هاد ال responsive هادي كتمكنك على انها تخدم بها الالعاب بالنسبة للويب، ولكن كتخدم دابا حتى في المنصة ديال فيسبوك Instant Game. Donc voilà، كدير لها import، كتمشي لل assets ديالك في اليونيتي وكتكتب responsive WebGL template، موراها كتزيدها ال assets ديالك على هاد الشكل، كدير لها download اللي هي free، كدير لها download، موراها كدير import وكتسنى كدير coche على all، موراها كدير OK. انا déjà درت الدراري هاد ال assets هادي، ما غاديش نحتاجو نديرها مرة واحدة اخرى. فاش كدير هاد ال assets غادي نمشيو وغادي نديرو ال build setting ديالنا، وغادي نختارو ال platform ديال فيسبوك، ما غاديش نختارو ال platform ديال WebGL، وغادي نمشيو لل player setting وغادي نمشيو ل HTML5 وغادي نمشيو resolution and presentation، وغادي نختارو البرتقالي، هاد ال template responsive البرتقالي على هاد الشكل. ما غاديش نختارو هادي، بل غادي نختارو هذا على هاد الشكل هكا. Donc voilà الدراري، موراها غادي نمشيو وغادي نديرو، موراها غادي نمشيو وغادي نديرو build وغادي نكتبو يعني test reskin arabe وغادي نديرو save في ال desktop ديالنا. المهم الدراري ال build كيتسنى واحد الوقت، غادي نوقف الفيديو على ما يكمل ال build ديالنا، موراها غادي نعاود نكملو معنا الفيديو. Donc voilà الدراري، يعني كما كتشوفوا من بعد مثلا ال build ديالنا بال Unity كيعطينا ال dossier على هذا الشكل. المهم ديال build index و template data. المهم كما كتعرفوا هذا هو الشكل اللي كيعطينا بالنسبة باش ال WebGL. Donc دابا غادي ندوزو لواحد يعني step الثانية. Step الثانية الدراري هي اننا غادي نمشيو لل dossier اللي غادي نعطيه لكم، غادي نخليه لكم تحت هذا الفيديو. هذا هو اللي فيه هاد سكريبت. المهم غادي نحلو هاد السكريبت. Voilà، يعني هادو هما les scripts الدراري اللي غادي تحتاجو. بالنسبة يعني باش بلا بغيت نسهل عليكم الخدمة، يعني باش الخدمة تسهل، يعني ما ديروش هاد les étapes هادو كاملين اللي هنايا، كنهضر على هاد les étapes الاولى. تاخذوا هاد ال index هادي دابا نخليها لكم حتى هي، وغادي تبدلوا غير ال title game ديالكم ياك، وغادي تبدلوا ال WAD Unity ديالكم، وغادي تبدلوا المسار ديال ال world ديالكم وصافي. يعني هادشي اللي غادي تقدروا ديروا. يعني هذا راه هاد السكريبت خدام، كنت قديتو انا. المهم به هو كنت جبتو مقاد، ولكن به درت به واحد التعديلات باش انه خدمات ليا ال game. وهادي غادي تخليوها 360 على 600 باش يبان بورتري، باش تبان البورتري ديالكم مزيانه. Donc voilà، وهادي ديال ال FB LOAD اللي هو على هاد الشكل. المهم هذا بالنسبة لهاد ال index الدراري هو مختصر، يعني بالنسبة للدراري اللي ما كيعرفوش في البرمجة مزيان، ولكن يعني بحال اللي يعني المبتدئين ما كيفهموش في البرمجة مزيان، يقدروا يخدموا غير بهاد السكريبت ويبدلوا غير ال title name ويبدلوا ال WAD Unity والمسار ديال ال world ديالهم. Sinon غادي دير هاد les étapes اللي غادي نوريك انا هنا في الفيديو. Donc اول حاجة الدراري، يعني بعد ما تخرج ديالك كتمشي لل index وغادي تحلو في ال Visual Studio. Voilà، وغادي نمسحو هاد السطر على هاد الشكل هذا، وغادي نمشيو لل WebGL ديالنا، نمشيو l'assets وغادي نمشيو لل WebGL، غادي نختارو ال FB template وغادي نمشيو لهاد ال index. وغادي نحلوها في ال Visual Studio. Voilà، يعني كما كتشوف هذا هو ال plan، يعني هذا هو السكريبت اللي جبنا اللي صوبت انا، غير هو الفرق بيناتهم هو انني زدت شي سكريبتات هنا باش خلى ال game تخدم مزيان. Donc موراها غادي تمشي وغادي دير title name ديالك، غادي تهزو من هنا voilà على هاد الشكل copy وغديرو هنا. موراها غادي نهزو ال world loader ديالنا وغادي نحطوه هنا. يعني نفس les étapes الدراري اللي غادي يخدموا بال index هادو هما اللي غادي ديروهم هنايا تا هما في ال WAD Unity، وغادي دير في ال title game ديالك. Donc voilà، وغادي تمشي ل ال world، هذا هو المسار ديال ال world ديالنا، غدير له copy غادي تجي لهنا وغادي تحطو هنايا voilà coller، وغادي نجيو وغادي نمسحو هادي وغادي نهبطو بحالنا لتحت لهنا، وغادي نجيو نعمل هاد ال index. بالنسبة ل هاد السكريبت هذا اللي غادي تزيدو، يعني déjà عندنا هنا في ال index هو كما كتشوفوه هو هذا. الدراري نسيت ال plan. نتمنى نكون ما غلطتش حيت داير فيديو مزروب شي شويه. Voilà، Gold Unity سبيدي، donc voilà كلشي هو هداك، كلشي هو هداك الدراري. غادي نمشيو لهاد template responsive JavaScript، غادي نهزو هذا FP loader. هذا بالنسبه للدراري اللي غادي هاد السكريبت هذا هو اللي خاص بهذا اللي غادي ديرو في هاد ال folder. يعني ضروري، يعني فاش غادي تزيد ديك السكريبت تزيدو في ال index ديالك، ضروري دير هاد ال fichier هذا ديرها في ال game ديالك. يعني donc voilà، بالنسبه لهاد ال index هذا غادي نجيو نديرو هنا. غادي نهزوه من هنا هكا على هاد الشكل، غنديرو له copier، وغادي نجيو لهنا غادي نديرو له coller. Copier coller بحالو لهنايا. Voilà هنايا على هاد الشكل كما كتشوفوا. Donc voilà الدراري، وكتخدم معنا ال index ديالنا على هاد الشكل. يعني نتوما باش ما تحمقوش راسكم بالنسبه للدراري اللي غادي، يعني انا راه كنت صوبت هادشي وكتلف بقوه السكريبت وبقوه السطوره وداكشي. Donc يعني بالنسبه للدراري اللي ما عندهمش درايه بالموضوع، حاولوا خدموا بهاد ال index هادي اللي غادي نعطيها لكم انا هنايا. يعني déjà واجده، غتبدل فيها نتايا غير ال name. يعني كما غندير هنا، غتمشي لهاد ال index ديالك وغادي تهز ال name من هنا، voilà copier، وغادي تجي غادي تحطها هنايا. وغادي هذا غادي نحيدو من هذا ديال ال ads باش ما نتلفوش. وغادي تجي ال build Unity هادي على هاد الشكل، دير لها copier بحالها من هنا، voilà. وغادي تجي ال build ديالنا غادي دير له copier هنا. Donc voilà الدراري، هذا راه déjà معدل عليه هنا، يعني ما يعني راه déjà خدام. وهذا كما كتشوفوا على هذا الشكل. Donc voilà دابا كنساليو من ال index ديالنا، غادي نخرجو بحالنا. شوف واش نسيت شي حاجه ولا لا. Voilà template data يعني كزتها. Donc voilà غادي نديرو انيني، غادي نهزو هذا نديرو له copier، وغادي نمشيو لل index ديالنا الاصليه وغادي نديرو لها coller هنا. يعني كما كتشوفوا على هذا الشكل، وغادي نديرو enregistrer. Donc voilà، يعني فاش غادي تمشي لل dossier ديالك، غادي نخرجو من هنا، غتمشي لل dossier ديالك وغادي تحلو، غادي يطلع لك على هذا الشكل هذا. يعني كما كتشوف القياسات هما هادوك، السميه هي هذيك، يعني ال build وهذاك. Donc voilà مورا هاد الدراري، next step هي انك غادي تمشي template data، وغادي تمشي ليد Unity progs Java، وغادي تحلو Visual Studio، وغادي تزيد هاد الكود هذا اللي خليته لكم هنايا هو على هاد الشكل. غادي تمشي غادي ديرو هنا. من تحت voilà على هاد الشكل، كدير enregistrer. صافي سالينا من هنايا. ويعني next step اللي هي غادي نمشيو ل Unity Loader وغادي نحلو fichier texte وغادي نقلبو على please note هي على هاد الشكل. غادي نمشيو ل Unity ديالنا، غادي نهبطو حتى لهنايا voilà على هاد الشكل، وغادي نعوضوها ب T وغادي نفتحو القوس ونسدوه ونديرو double point فاصلة voilà، وغادي نخرجو بحالتنا من هنايا. الدراري كنتمنى الفيديو يكون مشروح، حيت راه ال plan ساهل الدراري، يعني ماشي شي حاجة اللي صعيبة لي اي واحد يمكن له يديرها، يتبع غير هذا الفيديو هذا étape par étape وعاودو، يعني ما فهمتيش شي حاجة عاودها. donc انا غادي نجي وغادي نديرو لهذا copie، هذا غادي نخلي لكم تحت في الفيديو تا هو في المقال، غادي نخلي لكم جميع هاد les scripts وهادشي اللي كامل اللي حطيتو هنايا. غادي تزيدو هنايا وغادي نجيو هذا ديالنا ديال ال config غادي نحطوه تا هو هنا. donc voilà هادشي اللي كاين، وغادي نجمعو ال game ديالنا. وغادي نمشيو نرفعوها في فيسبوك Instant Game، télécharger la version. هادي نديرو ouvrir، نديرو importer. المهم الدراري غادي نتسناو يت importa، غادي نوقف الفيديو على ما يت importa ويسالي يعني بسالي بالتحميل ديالو، وموراها غادي نرجع معكم. التحميل ديال يعني المجلد ديالنا غادي نجيو لهنا وغادي نديرو له passer en production، مورا غادي نديرو confirmer، غادي نديرو ال mot de passe ديال فيسبوك ديالنا، وغادي نمشيو نتيستيو ال game ديالنا واش خدامه ولا ما خداماش. يعني اهم حاجة الدراري من بعد ما تيستيها في هنايا في PC ضروري خصك تيستيها في يعني في الايفون. donc voilà انا ما عنديش ايفون وعندي simulateur هنا ديال الايفون، ولكن ما تي exporter ش ال App Store باش انك تانستالي فيه فيسبوك وتخدم فيه ال game. المهم انا جربتها مع الدري صاحبي عنده ايفون وخدمات له، يعني ما لقيتش كندير الصورة لانها خدامه، ولكن نجربو هنايا ونشوفو على الله. donc نتسناو connexion، ما عرفتش مالها عندي هاد النهار ثقيلة بزاف. Voilà نديرو copier ال lien ديالنا وغادي نديرو له coller. Et voilà كما كتشوفوا. Voilà هي ال game ديالنا خدمات. يعني ال ads voilà كنت نكليكي على ال ads. المهم ال ads هو كما كتشوفوا تيبان، كدير play. Donc voilà. Restart. درت pause، يعني ما طلعش ال ads حيت ال ads كيطلع من بعد يعني 3 الموتات. Voilà donc voilà الدراري، نتوما كتشوفوا خدمة ثقيلة لحقاش كما كتعرفوا في ال PC و déjà يعني الماك انا معمرو. يعني déjà الماك معمرو، ال ads طلع غير في الاول. يعني voilà نعاودو خدام Camtasia، خدام Unity، يعني connexion ثقيلة. المهم تلاقاو هاد النهار ماشي مشكل الدراري. المهم هو انني وصلت ال méthode للدراري باش كلشي يستافد وصافي. يعني كما قلت لك، يعني باش ما تحمقش راسك يعني بسكريبت وداكشي باش انك تبدل هادي ودير هادي، غتخدم بال index اللي غادي نعطيك انا وتبدل فيها غير ال app name ديالك وال build loader والمسار ديال ال build ديالك تاهي. Voilà play. Voilà هو ال ads طلع الدراري كما كتشوفوا. Donc الدراري هادشي اللي كاين، يعني كنتمنى الفيديو يكون موضح، كنتمنى انني نكون وصلت الفيديو وانني حاولت نديرو في واحد المدة اللي هي قصيرة، واخا هو داكشي اللي ال test اللي خدمنا. يعني كما كتشوفوا هنايا الا رجعتي ل l'hébergement غادي تلقى بزاف ديال les tests وبزاف ديال كنت كنتيستي، يعني كندير ال méthode وما كتخدمش، وكندير méthode وما كتخدمش، حتى بقيت كنشوف من هنا ومن هنا وكنزيد من هنا ومن هنا حتى خرجنا لهاد النتيجة الحمد لله. المهم خدمت لكم الدراري ال game، خليو لي commentaire تحت الفيديو، يعني كيهمني انك الا جربتي هاد ال méthode هادي وخدمت لك ال game ديالك خلي لي يعني ملاحظة من تحت الفيديو على ان ال game خدمات، والا ما خدماتش خليها حتى هي باش نحاولوا نقلبوا ونحاولوا نطوروا على الجديد. يعني بحال ديما الدراري، يعني فاش كنلقاو شي حاجة راني كنبارطاجيها معكم. Donc ما تنساش تزورنا في موقع Reskin العرب، ما تنساش ديرنا j'aime ال page، ما ديرنا subscribe القناة. كان معكم بدر، لنلتقي في فيديو قادم باذن الله.